أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمودا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الكلام كلام الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبع بعضكم على بيع بعض وكونوا عباد الله إخوانا. المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله ولا يكذبه ولا يحقره. التقوى ها هنا. ويشير إلى صدره 3 مرات بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. رواه مسلم. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبع بعضكم على بيع بعض وكونوا عباد الله إخوانا. المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله ولا يكذبه ولا يحقره. التقوى ها هنا. ويشير إلى صدره الشريف 3 مرات. بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. رواه مسلم. يقول الشيخ رحمه الله: قوله صلى الله عليه وسلم لا تحاسدوا أي لا يحسد بعضكم بعضا. ما هو الحسد؟ يعرف الشيخ الحسد. قال بعض أهل العلم: الحسد تمني زوال نعمة الله عز وجل على الغير، سواء كانت النعمة مالا أو جاها أو علما أو غير ذلك. إذن تمني زوال نعمة الله عز وجل على الغير، سواء كانت مالا أو جاها أو علما أو غير ذلك. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: الحسد كراهة ما أنعم الله به على الغير وإن لم يتمنى الزوال. هذا أخص هذا التعريف، يعني تعريف شيخ الإسلام تمني زوال هذه النعمة على الغير. عفوا، تعريف الشيخ هي تمني زوال هذه النعمة على الغير. تعريف شيخ الإسلام كراهة ما أنعم الله على هذا العبد وإن لم يتمنى زوالها، فقط إنه ليش هذا أحسن أو ليش هذا صالح، يعني كراهة ذلك هذا هو من الحسد. لذلك قالوا أن الحسد أول ذنب عصي الله به في السماء. عصي الله به في السماء. حسد إبليس لآدم عليه السلام. ومفاسد الحسد كثيرة جدا، منها التشبه باليهود. اليهود معروفين بالحسد. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم. الاثنين من مفاسد الحسد
خبث نفس الحاسد الذي يحسد يعني معروف، هذا يدل على خبث هذه النفس سبحان الله. لكن اعتراض على قدر الله وقضائه. أيضا من المفاسد أنه دائم الحسرة والنقم على الإخوان. أكثر المتضررين من الحسد هو الحاسد نفسه، لأنه دائم الحسرة، لأنه ما بيزول النعمة إلا إذا الله عز وجل أراد أن تزول هذه النعمة. فإن بقيت هذه النعمة على الغير يبقى في حسرة دائمة طالما أن هذه النعمة موجودة. 5 تأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب. هذا أكبر ضرر. من المفاسد أيضا يعرقل الإنسان عن السعي في الأشياء النافعة. يعني بدل ما يروح هو يسعى في أن تكون له هذه النعمة التي عند غيره، يبقى في حسرة ويبقى في مراقبة. هذا شلون جابها، هذا كيف، شو عم بيساوي فيها هاي النعمة، شلون عم يتصرف فيها، بدائم التفكير بها ودون هو قاعد ساكت بحاله. لا يمكن أن يغير شيئا مما قضاه الله عز وجل. شو ما عمل، شو ما ساوى، شو ما حسن، شو ما عمل كمان، فهذا لا يستطيع أن يغير شيء مما قضاه الله عز وجل. المفسدة الثامنة وهي أكبر المفاسد، يؤدي إلى تفرق المسلمين ويقضي على أقوى الروابط، هو الحسد. بتلاقي الأخين في أقوى من روابط الأخوة، بتلاقي بالحسد تنفصل هذه الرابطة. والأدلة كثيرة، يعني من أقوى الأدلة من كتاب الله عز وجل أخوة يوسف عليه السلام، حسدوه وقالوا إن يوسف وأخوه لأحب إلى أبينا منا ونحن عصبة. هاي يعني هذا الرابط، رابط الأخوة، جعلوه، والحسد جعل هذا الرابط ينفك، وأرادوا قتله أولا ثم رموه في البئر. أيضا قابيل وهابيل، قابيل قتل هابيل وهم أخوة أيضا. ما هو الوازع؟ الحسد. وأيضا صد إبليس عن السجود لآدم وهو من الحسد. والحساد أضراب، يعني أنواع. النوع الأول، فمن الحساد من يسعى لزوال النعمة من المحسود، وذلك بالبغي عليه بالقول أو الفعل، ثم يسعى لنقل هذه النعمة له. هذا أول نوع، يسعى لزوال النعمة للمحسود ثم نقلها له، إن كان قولا أو فعلا أو غير ذلك. النوع الثاني، يسعى لزوال النعمة من المحسود بقوله وفعله من غير نقلها إلى نفسه، وهذا أخبث الحساد. يعني هدف الأولاني أراد أن تزول النعمة ويأخذها هو، يعني في إلى مسوغ إنه هو بده يستفيد. أما النوع الثاني اللي هو الأخبث، فقط مجرد أنك تزول عنك النعمة بدون أنه يتمنى النتيجة. هذا أخبث الحساد. النوع الثالث منهم إذا حسد أخاه لم يعمل بمقتضى حسده ولم يبغي على المحسود ويقول أو بقول أو فعل، وهذا له حالتان. الحالة الأولى أن يكون مغلوبا على أمره في هذا الأمر. 2 أن يحدث نفسه بالحسد اختيارات ويكون مسترسلا بذلك، يعني بيجي خاطر الحسد فيسترسل معه، ما بيقول يستغفر الله عز وجل
ويقمع نفسه، يسترسل مع النفس بالحسد دون أن يحاسب نفسه ويؤنبها على ذلك. يسترسل مع خاطر الحسد بالنفس، نفس تحدثه بالحسد يسترسل معها. ومنهم نوع رابع، هذا أفضل شيء، ومنهم بعض أهل العلم قالوا هذا ما حسد. منهم إذا وجد في نفسه الحسد اجتهد على إزالته وأحسن للمحسود بإظهار فضائله أمام الآخرين ودعا له بظهر الغيب، وهذا فعل محمود ودلالة على الإيمان، يعني لا يعتبر. وعليكم السلام. قد تحدثه نفسه بالحسد عن فلان فيتودد للمحسود، طبعا ما بروح بقول له أنا حسدتك بس سأل عليه والشيء. قوله ولا تناجشوا، مين بيقول لنا شو هي المناجشة؟ زيادة الأسعار بعض يوم بعض. أيوة، يعني بيجي واحد عم يشتري، بيشوف واحد عم يشتري سلعة، اشترى غرض ب10 ورقات، بقول له عندي أحسن منه ب10، عندي أحسن منه، أو بقول له عندي ب9. هاي هي المناجشة. أيوة، يا بقول له عندي نفسه 9 ورقات أرخص، أو بقول له عندي أحسن منه نفس السعر، ليش حتاخذ هذا رديء؟ ليك شوف هذا ليك معفن من هون هذا. هاي هي المناجشة. ولا تناجشوا ولا تباغضوا، أي لا يبغض بعضكم بعضا. وإذا وقع في قلوبكم بغض لإخوانكم فاحرصوا على إزالته وقلعه من القلوب. طبعا في بغض ممدوح وفي بغض مذموم. ما كان لله عز وجل فهو ممدوح، وما كان لغير ذلك فهو مذموم. أوثق عرى الإيمان الحب في الله والبغض لله. المسلم أخو المسلم، أي مثل أخيه في الولاء والمحبة والنصح وغير ذلك، لا يظلمه أي لا ينقصه حقه بالعدوان عليه، ولا يخذله أي لا يهضمه حقه في موضع كان يحب أن ينتصر له، ولا يكذبه أي لا يخبره بالكذب القولي أو الفعلي، ولا يحقره أي لا يستصغره ويرى أنه أكبر منه وأن هذا لا يساوي شيئا. والاستكبار عرفه أهل العلم الترفع والتعاظم، وهو نوعان. أولا استكبار عن الحق بأن يرده أو يترفع عن القيام به. 2 استكبار على الخلق باحتقارهم واستذلالهم، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم الكبر بطر الحق وغمط الناس. هلا من فوائد الحديث، طبعا أسلوب الشيخ معروف إنه بعض المعاني بيشرحها ثم يأتي إلى فوائد الحديث. من فوائد الحديث، الفائدة الأولى أن هذا الحديث العظيم ينبغي للإنسان أن يسير عليه في معاملته إخوانه، لأنه يتضمن توجيهات عالية من النبي صلى الله عليه وسلم. طبعا إخواني أهل العلم تعلموا العلم ما فقط للتعلم وإنما للعمل. يعني هذا الحديث سبحان الله من الأحاديث الهامة في العلاقات الاجتماعية مع الناس. ما مجرد فقط إنه ندرس هذا الحديث ونسجل فوائده، لا بد من العمل. من الفوائد الحديث تحريم الحسد، لا تحاسدوا. أكثر ما يكون الحسد بين المتفقين في مهنة مثلا أو في منصب. يعني ما بتشوف مثلا نجار حسد شيخ
لا لعلم نجار بيحسد نجار، شايف؟ أو قريب له بالمصلحة، يعني نجار بيحسد حداد، يقول ليش الله ما خلقني حداد؟ ليش خلقني نجار؟ ما بتلاقي مثلا نجار حسد عالم أو شيء، على الغالب يعني. عالم إذا بيحسد عالم. أي نعم. الفائدة الأخرى النهي عن التباغض، وإذا نهي عن التباغض هذا دليل أمر بالمحبة والتحاب. يعني منطوق الكلام لا تباغضوا، مفهوم الكلام تحاب. من الفوائد أيضا تحريم بيع الرجل على بيع أخيه. وهذا يشمل ما كان بعد زمن الخيار. وأنا في نقطة يعني يفصل الشيخ هو التفصيل جميل جدا. شو هو زمن الخيار؟ طيب هلا هون الفائدة اللي عم يذكرها الشيخ تحريم بيع الرجل على بيع أخيه. ومثال ذلك مثل ما قلنا اجى واحد باع شغلي ب10 ليرات، باع سلعة ب10 ليرات، وإجا واحد بعدها، يعني الظاهر إنه ما إجا أخذ فورا للشغلي، خلاها عنده قال له راجع نواصل نص ساعة وراجع. إجا واحد قال له بشتريها منك ب11، عجبتني، فبيجي ببيعوا إياه، وساعات بيجي هداك يعني بيفركش له البيعة بسبب ما أو بحجة ما، هذا اسمه بيع على بيع الآخر، ولا يبيع بعضكم على بيع أخيه. هلا هون عم بيفصل الشيخ إنه هل هذا البيع الآخر في زمن الخيار أم في غير زمن الخيار؟ البيعان بالخيار ما لم يتفرقا، يعني بعد الاتفاق على البيع في زمن الاتفاق ولا في زمن الخيار، المشاورة أو مخير يعني. أيوة الانتظار مخير بالقبول أو الرفض. أيوة. هلا هون الجواب في هذا للعلماء قولان. القول الأول أن تحريم البيع على بيع أخيه إذا كان هناك خيار، لأنه إذا كان هناك خيار تمكن من فسخ البيع، وأما إذا لم يكن خيار فلا حرج. يعني أهل العلم هذا القول الأول، إنه إذا في زمن الخيار يحق له أن يفسخ. يعني إذا قال له اشتريت منك هاي بس بدي أشاور حالي لا 3 أيام، بعطيك الجواب بعد 3 أيام. إجا زبون ثاني نهار، هلا هون زمن الخيار، إجا زبون آخر وبسعر أفضل، هون قول أهل العلم، بعض أهل العلم قالوا يجوز له البيع على بيع أخيه بهذه الحالة في زمن الخيار. إنه في شرط؟ أيوة، لسه ما فصلوا الاتفاق. هلا يضرب الشيخ مثل، هلا هون عفوا القول الثاني أن تحريم بيع الرجل على بيع أخيه يشمل ما كان في زمن الخيار وما كان بعد زمن الخيار، لعموم قوله صلى الله عليه وسلم ولا يبيع بعضكم على بيع بعض. أخذ هذا القول بظاهره بدون تقييد بزمن. هون يضرب لنا مثلا الشيخ رحمه الله يقول زيد باع سلعة على عمرو ب100 ريال، وجاء بكر وقال لعمرو أنا أعطيك مثلها ب90 ريال، فهل هذا حرام؟ هلا عرفت شلون؟ زيد باع ب100 لعمرو، إجا بكر قال له 90 نقص 10 ريالات، فهل هذا حرام؟ سواء كان في زمن الخيار أو بعد زمن الخيار أو خاص بزمن الخيار. ننظر، هلا هون كلام الشيخ، ننظر إذا كان البائع قد أعطى المشتري مهلة 3 أيام خيار، وبكر جاء إلى عمرو في هذه المدة وقال أنا أعطيك مثلها ب90، هنا يتمكن عمرو من فسخ البيع لأنه يوجد زمن خيار، مثل ما ذكرنا نفس المثال.
أما إذا لم يكن خيار بعد بأن باع زيد على عمرو هذه السلعة ب100 ريال وتقابضا أعطاه الثمن، خلاص ما في زمن خيار ولا خيار بينهما. ثم جاء بكر بعد ذلك وقال لعمرو أنا أعطيك مثلها ب90 ريالا، فقد اختلف العلماء في هذا، والصحيح القول الثاني يعني لا يجوز، وهو أن التحريم يشمل ما كان في زمن الخيار وما كان بعد زمن الخيار، لأنه إذا كان قبل زمن الخيار فالأمر واضح بأن يفسخ البيع ويشتري من الثاني، ولكن بعد زمن الخيار أيضا لا يجوز لأنه يترتب عليه مفاسد. من المفاسد يذكر لنا الشيخ أن المشتري يكون في قلبه حقد على البائع، حتى لو تم البيع وإجا هذاك حكش له 1090 بدل 100، حتى لو أخذ بتم في حقد إنه هذا غلبني ب10 ليرات. 2 أن المشتري يندم ويقول كيف أشتري أيضا غير الحقد بتم ندمان، يقول أنا تأبعت أنا تألفطت. 3 شرحنا المفردات وإذا أعطينا فيها. 3 أنه ربما يسعى المشتري إلى إحداث عيب في السلعة أو إلى دعوى اختلال شرط من الشروط من أجل أن يفسخ البيع، يعني شاف حاله مغلوب بيجي على السلعة اللي اشتراها بينزعها أيضا، يعني قصدا يقول لك منزوعة ضاعتك. يعني 3 مفاسد كبار. من الفوائد وجوب الصدق فيما يخبر به أخاه، وأن لا يكذب عليه ولا على غيره أيضا، لأن الكذب محرم حتى ولو كان على الكافرين، لكن ذكره في حق المسلم هنا لأن السياق في ذلك وهو أوجب وأولى. فإن قال قائل ما تقولون في التورية؟ فالجواب التورية فيها تفصيل. هنا الشيخ يفصل لنا شو معنى التورية؟ هي مندوحة على الكذب يعني. نعم، في لك 3 حالات. إذا أدت إلى باطل فهي حرام، وإن أدت إلى واجب فهي واجبة، وإن أدت إلى مصلحة أو حاجة فجائزة. المثال الأول يعني إذا أدت إلى باطل تكون حراما. مثال في التورية المحرمة التي تؤدي إلى الباطل: تخاصم شخصان عند القاضي فقال أحدهما لي بذمة فلان 1000 ريال، فهذه دعوة، فأنكر المدعى عليه، فنقول للمدعي هات البينة، مثل ما ذكرنا بالحديث البينة لمن ادعى واليمين على من أنكر. فقال ليس عندي بينة، فإذا قال هذا توجهت اليمين إلى المدعى عليه، فأقسم المدعى عليه وقال والله ما له عندي شيء، أقسم اليمين اللي أنكر، وأراد ما له عندي شيء، يعني بحط بباله إنه هلا هو دينه 1000 ريال مثلا، بقول ما له عندي شيء تفاح أو يعني بحط بباله هاي اسمها توري، هاي باطلة أدت إلى حرام. حلف يمين إنه ما له عندي سحارة تفاح، بس المسألة على 1000 ريال شو جاب هلا التفاحة، هذا حلف يمين بس حط بباله شيء اسمه تورية، فكر حاله فقمة، هذه تورية أدت إلى باطل فهي حرام. طبعا اليمين بيكون على نية المستحلف مو نعم. نية الحالف. يعني إذا واحد حلفك أي أمر فما بيجوز من الفكاهة يعني إنك تقول والله أنا بدي أحلف يمين وأنا قصدي، لا، يمينك يحسب على نيته هو، على الشيء اللي طلبه منك هو، وهذا يحسب يمين عند الله سبحانه. فلا تحتقره. قال النبي صلى الله عليه وسلم رب أشعث أغبر مدفوع بالأبواب لو أقسم على الله لأبره. يعني لابد من التواضع يا أخواني، لابد من التواضع. والتواضع له معنيان: أن تتواضع لله عز وجل بالعبادة وتنقاد لأوامره، هذا نوع التواضع. أن تتواضع لعباد الله عز وجل من أجل الله، يعني تتواضع من أجل الله، لا تتواضع من أجل مال أو شيء تقعد تحلس له وتملس له من أجل هذا، التواضع لله. الفائدة الأخيرة وجوب احترام المسلم في هذه الأمور الثلاثة: دمه وماله وعرضه،
والله الموفق، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وجزاكم الله خير.